تفضل استريح، مو يجي الصوت العالي، تفضل استريح. اخوي العزيز، اعذرني لان صيحت بمحلك، انا ما ادري، بس الاخ هنايا بين فترة وفترة يقول لي باكر اعطيك الايجار، وهاي صار له 3 اشهر. حبيبي، شغلتك محلوله. ابو منو ابن عمي؟ جيت تطلب انت؟ اخوي، طلبه 450 الف. حبيبي، تدلل انت. رحم الله والديك اخوي. والديك حبيبي. انا اشكرك. ما صار شيء واسفين حبيبي. على الازعاج. لا، ازعاج ما ابو ميمو، فدوى لعينك، هذا حقي، كل شهر اعطيني 150 مال الايجار. اعتبره واصل وخلص الكلام. فدوى لعينك. حبيبي. يلا، في امان الله. مرحبا حبيبي. لا قصي، انا اصلا متفق وياه اسبوع، ليش اعطيته الفلوس؟ حبيبي، ما صار شيء. تعال نقعد نتفاهم. ابن عمي قصي، 450 منين راح ادبرها؟ منين راح اجيب لك اياها؟ وانا ما اريد اتفاشل وياك. حبيبي، انا راح اشغلك بالذهب. انا معوق اكيد، اشتغل بالذهب؟ حبيبي، العواق بالعقل مو بالجسد. شغلتك بالذهب هي تراجي.